السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة أي ماكس. جئنا لكم بفيديو جديد. الفيديو يتكلم عن البرنامج الذي أطلقته شركة يوتيوب، وهو برنامج يوتيوب جو. الكثير منكم يعرفونه. هذا هو البرنامج، ستجدون رابط الفيديو أسفل الفيديو، أقصد رابط البرنامج أسفل الفيديو. هاي أول واجهة تطلع لك اللغة، لا توجد اللغة العربية، نختار الإنجليزية. تختار الحساب الذي تريده وتضغط next. تم الدخول. أول ما تسجل بالبرنامج راح يطلب منك رقم الهاتف. أنا سجلت البرنامج وحذفته، ما طلب مني رقم الهاتف. هذا هو البرنامج. راح ندخل على الفيديو، مثلا هذا الفيديو ندخل عليه، راح يجينا save لو play. شوف شباب، ال save ما راح تصير ورا شوية من تدخل على الفيديو save ماكو. هذا الفيديو من تعطي play راح يفتح الفيديو، تعطي save ماكو. لو هسه لحقنا على فيديو سريع هذا طنا save، قلنا خطأ. ليش؟ لأن موجود انترنت، لازم تطفي الواي فاي. هسه احنا نطفي الواي فاي، طفينا الواي فاي، نضغط على البرنامج أو الفيديو، نختار فيديو آخر، مثلا هذا الفيديو ال save، هاي نعطيه save. راح هنا تقدر تشاهده بأي وقت تريد، تضغط عليه فقط وراح تتابع الفيديو. هذا ما يخص كل البرنامج. هذا البرنامج تقدر تتابع الفيديو بإنترنت ضعيف، إذا كان الإنترنت ضعيف تقدر هنا تتابع الفيديو. هذا هو البرنامج الذي تكلمت عنه شركة يوتيوب، لقد تم إطلاقه في هذا الشهر. شكرا لكم شباب، لا تنسوا الاشتراك في القناة وضغط زر ال like إذا أعجبك الفيديو.